يعني إنسان يؤخذ قسرا من بلاده، من موطنه، إلى أين؟ إلى جهة مجهولة ما يعرف أين هو، جهة مجهولة ما يعرف أين هو. قال أنا بنموت، قال له موت، قال أنا بنموت، قال له موت. الشخصية الأغرب في سجون الحوثي، سجن لأجلها أكثر من 700 شخص. ولكن أخذوا الصغير والكبير بشكل إجرامي وزجوا بهم إلى السجون. توفى أخ لنا في هذا السجن كان يطالبهم بالدواء. أنا يقول لهم أعطوني دوائي، أخرجوني، اسمحوا لي بالاتصال لأهلي أن يعطوني الدواء، ولكن لن يستجيب له أي سجان، ولن يستجيب له أي مدير أو أي واحد جاء في هذا المكان، مما أدى إلى الوفاة. حتى أن بعضهم قال له يا أخي موت، قال أنا بنموت، قال له موت، وأنا بنموت، قال له موت. في هذا التوثيق نعرض لكم ولأول مرة شهادات حية لأشخاص عاشوا مأساة هذه القضية من خطف وسجن وموت وتعذيب نفسي في داخل سجن المخابرات في حكومة صنعاء. في عام 2018 ميلادية كان السيد محمد بن عبد الله متوجها إلى بيته في أحد أحياء العاصمة صنعاء. استوقفته مجموعة من المسلحين المجهولين التابعين لجماعة الحوثي واعتقلوه بصفة غير رسمية. تم إخفاء محمد مدة شهرين وجرى من خلالها البحث والمتابعة عنه، وقد تم إنكار وجوده عند السلطات التابعة لحكومة صنعاء. ولكن بعد مرور شهرين، طبعا يا أخي هم كانوا يريدوا اختطاف الشيخ وإخفائه بعيدا عن أسرته وأصحابه ورفقائه، حتى إذا تابعت بعده ينكروا وجوده، لأن أنت مش عارف من الذي اختطف الشيخ. وهذا الذي كانوا يريدوه يتحينوا الفرصة له، ولما سجنوا الشهرين أنكروا وجوده. وبعد أن تم إخراج الشيخ محمد بن عبد الله من السجن، وبعد أن تماثل للشفاء، بدأت فصول حادثة اختطاف أخرى كانت هي الأخطر بعد سنة من الأولى. هذا التوثيق نعرض لكم ولأول مرة مشاهد ووثائق حصرية للسيارة والأماكن التي اختفى منها محمد وتفاصيل الاختطاف. كذلك نعرض لكم ولأول مرة خريطة الGPS المرتبطة بسيارة محمد لنكشف الأماكن التي اختفى منها محمد وتفاصيل الاختفاء القسري. في يوم الأربعاء 13 من نوفمبر تشرين الثاني عام 2019 ميلادية، استقل محمد بن عبد الله سيارة نوع فورشنر متوجها من صنعاء إلى مدينة إب لفترة قصيرة. بعدها انقطع الاتصال مع محمد وبدأت ملامح الاختفاء الغريب. ولما طال الغياب قام أصحابه بتتبع السيارة عبر جهاز التعقب الGPS الذي كان مرتبطا بالسيارة، فوجدنا أنها رجعت من محافظة إب إلى القاعدة الإدارية في محافظة ذمار، والتي كانت تستخدم وقتها سجنا لجهاز الأمن والمخابرات هناك. توقفت السيارة في مبنى القاعدة الإدارية في محافظة ذمار لفترة لم تتجاوز 3 ساعة بحسب معطيات جهاز التعقب الGPS. انتقلت السيارة بعدها من القاعدة الإدارية إلى حوش تابع للحجي التابع للصرافة في محافظة ذمار، والذي ذهبنا إليه لاحقا لمعاينتها ووجدناها في الحوش المذكور. لاحظنا أن السيارة تم إزالة لوحاتها المعدنية وتم تغيير بعض ملامحها بإزالة الصدام الأمامي الذي كان يميزها،
في محاولات يائسة لإخفاء جريمة الاختطاف. ذهبنا إلى الصراف الحجي بسؤاله عن السيارة وسائقها وسبب اختفاء محمد بن عبد الله وإغلاقه للهاتف. السلام عليكم يا أستاذ، أين المدير؟ ما بالله نشي نسأل على هذا الحوش دي قفا. الحوش دي قفا معانا سيارة تبعنا في عندكم في الحوش. لا ليس الحوش حقكم، نسأل أدري من ذي طرحها عندكم تبعي. وينه جابر؟ ها؟ فرجنا تبعي كل شيء والله. لو تبصرنا المدير، لو تبصرنا المدير. كيف حالك يا زلمة؟ والتلفون حقه مغلق، رجعت عقبتها طلعت عندكم في الحوش. سرعان ما بدت علامات الذهول والاستغراب على ملامح الصراف الحجي، والذي تفاجأ بانكشاف أمر إخفاء السيارة في حوشه. فرشنا رجع عندك دقيقة أنا ماشي لك. تأكد براحتك. ها؟ حاضر يلا. سرعان ما انسحب الرجل متظاهرا بالرجوع إلى من لديه أمر السيارة المخفاة في الحوش، طالبا منا الانتظار في محل الصرافة لدقائق، مؤكدا علينا عدم التحرك. عاد الرجل مرة أخرى محاولا منه إدخالنا مبنى الصرافة بعيدا عن الحوش الذي كان بداخله السيارة. عندك من؟ بطرح السيارة عندك. حاضر ما صاحبه؟ ما اسمه؟ صاحبي ولا هو طرحان صاحبه؟ منو داخل صاحبك؟ أنا صاحبي اسمه محمد عبد الله. محمد عبد الله من؟ محمد عبد الله صلاح. هذا في طرح عندنا واحد من بيت السوسو. من؟ بيت السوسو. السوسو. مدري هو يمكن صاحبه ويمكن على ما دام ضرب ولا داخل ما لا في شيء، ما بالله بس نتأكد هو صاحبنا ونسبنا يعني ما لا عادي. مش ان انا يعني عليها شيء، كنا نتأكد بسير وضع الرجال ما تفاوض ولكن مصلحة عادي على السبايك. ايوه ده وراقيها بس سعرها كذا اسمي كل شيء. ايه بسمة ايوه اسمي تبعي. هذا الفرشنات الثاني الكتنية وهذا 2015. وبعد أن تأكد الصراف الحجي من صحة أوراق السيارة وبعد سؤاله أفاد أن الذي أوقف السيارة أحد أقاربه وهو شخص يدعى عبد الله حسن السوسوة، اكتشفنا لاحقا أن هذا الرجل يعمل لدى جهاز المخابرات هناك في محافظة ذمار. يا اجيلك الان واخليه يجي لك. لا طبيعي ماشي. انا بالاخر مدير العام حقنا قلت له فلان دخل السيارة اليوم الاول. أين؟ ارجع بضاعتك طبيعي. حاول الصراف الحجي إدخالنا مبنى الصرافة بحجة الانتظار لمن وضع السيارة في حوشه، محاولا إبعادنا عن السيارة ودليل الاختطاف. الشيء لا يغير على هذا الناس يداري بالبقعة. الله يكرمك. تعال الصرافة جنب وجيس. جنب وجيس. كان واضحا إصرار الصراف الحجي على إدخالنا المبنى الداخلي للصرافة. كان الصراف الحجي متوترا لا يفارقنا مدة الانتظار، محاولا منا إدخال الرجل الآخر الذي معنا إلى الصرافة. كان الملاحظ استنفار الأشخاص المسلحين في المبنى لمراقبة تحركاتنا. أثناء الانتظار وصلتنا رسالة من جهاز الGPS أنه تم تشغيل محرك السيارة. عندها أردنا الخروج من مبنى الصرافة. استبقنا الصراف الحجي في الخروج من المبنى.
بتلقائية سريعة تحركنا إلى الحوش لنجد أنه قد تم إخراج السيارة من الحوش والفرار بها. قمنا بمطاردة السيارة المخفاة في شوارع ذمار. تفاجأنا بوجود سيارة مليئة بمسلحين تطاردنا وتوجه صوبنا البنادق، بالإضافة إلى استهدافنا من قبل المسلحين في السيارة المختطفة أيضا. وبعد فترة وجيزة تمكنا من الفرار والتخلص من مطاردة المسلحين والعودة إلى صنعاء. كان الهدف من مطاردتنا إبعادنا عن السيارة ودليل الاختطاف. اتضح لاحقا أن مجموعة من ضباط جهاز الأمن والمخابرات التابعين لسلطات حكومة أنصار الله الحوثيين قاموا باختطاف السيد محمد بن عبد الله المعروف بالشيخ حسن التهامي واغتياله إلى مدينة ذمار، وهو ما تؤكده خريطة جهاز التعقب المتصل بالسيارة. على إثر ذلك قامت أسرة محمد بن عبد الله بتوكيل محام لمتابعة مظلومية واختطاف محمد وتقديم بلاغ للنائب العام والجهات الرسمية حول واقعة الاختفاء. عندها وجه النائب العام الجهات الأمنية بمحافظة ذمار بالبحث والتقصي عن ملابسات اختفاء محمد، ولكن تجاهلوا التوجيه. تم الإبلاغ رسميا عن تلك الواقعة من قبل مالك السيارة، وتم ضبط السيارة وتحريزها لدى البحث الجنائي في ذمار، ولكن تم توقيف مالك السيارة في ذمار لفترة كنوع من الترهيب. لم يستطع أحد أن يتابع الجهات الرسمية، وذلك لتلقي تهديدات مباشرة. تم تهديد المحامي الذي تابع القضية، وتهديد أيضا لكل من يبحث عن محمد بن عبد الله. لم تتحرك الجهات الرسمية للكشف عن مصير اختفاء محمد بن عبد الله، كما أن الضابط محمد السوسوة الذي وجدت بحوزته السيارة والحجي للصرافة لم يتم التحقيق معهما أو إحالتهما إلى النيابة العامة. واكتفت المباحث في محافظة ذمار بتسليم السيارة وإعادتها إلى مالكها لذر الرماد في العيون، ليصبح ملف القضية بعدها حبيس الأدراج والمماطلة والتسويف. من هنا تبدأ فصول مأساة أخرى تطال كل من يبحث عن محمد. تم فيها سجن أكثر من 700 شخص كان فيهم من أبناء وأقرباء محمد. تم زجهم في السجون من دون ذنب أو قضية كان السبب فيها هو البحث عن محمد بن عبد الله. بعد أن تم اختطاف محمد من أجهزة الأمن والمخابرات التابعة لحكومة صنعاء ومحاولة إسكات كل من يبحث عن محمد بن عبد الله، قامت مجموعة من أقرباء وأصحاب محمد بالذهاب إلى الجامع الكبير بصنعاء لعرض قضية الاختطاف على شخصيات وقيادات في حكومة أنصار الله الحوثيين، ولكن تم سجن أكثر من 500 شخص كان أكثر مدتها 2. كان أبرز المسجونين وأطوله مدة الشيخ خالد أبو الرجال، والشيخ المفتي أبو داود الحسامي، والشيخ أبو أمين السنفي، وكذلك المئات. أصلا عندنا في اليمن سواء كان مع حكومة أو قبيلة أو دولة مع القضية، مجموعة من الأشخاص من أسرة صاحب القضية أو الناس الموجودين أو أصحابه أو من يعرفوا بالقضية يجتمعوا ويسيروا لعند الشخص المعني أو المسؤولين في الدولة أو أي كان في قبيلة أو شيخ قبيلة ويعرضوا قضيتهم عن لهم ولا عليهم، ويشوفوا إيش الحاصل، إيش القضية. لأنه ذهبوا يشوفوا أين اختفى محمد، ليش اختطافه، هل عليه قضية، هل عليه كذا، لكن لم يجدوا بأي تجاوب. والأدهى والأمر أنهم أخذوهم جميعا إلى السجن، أكثر من 500 شخص دزوهم إلى السجون بغير أي تحقيق، بغير أي تبرير، فقط يريدوا إسكات الناس عن هذه القضية وعن التكلم فيها. تم الإفراج عنهم تدريجيا بعد تهديدات وضغوط للسكوت عن هذه القضية.
بعد مرور 3 سنوات على اختطاف وسجن محمد، تم التواصل مع شخصيات قيادية في حكومة أنصار الله الحوثيين للمطالبة بالإفراج عن محمد بن عبد الله. كان الرد فيها أن قضية محمد مرتبطة بجهات علية في حكومة أنصار الله الحوثيين، وأن الحل هو ذهاب أسرة محمد وبعض رفاقه إلى مكتب زعيم أنصار الله الحوثيين في محافظة صعدة، بوصفهم له أنه الرجل الذي لا يظلم عنده أحد. وبعد أن طرقنا أبواب كثير من القيادة لدى الحكومة في العاصمة صنعاء، وكانوا يغلقون دوننا الباب في هذه المظلومية، بل ويشيرون إلينا إلى النزول وتقديم المظلومية للسيد عبد الملك الحوثي. فتجهزنا ونزلنا إلى المحافظة لعرض المظلومية على السيد عبد الملك الحوثي. عندها تحرك أبناء وأصحاب محمد سلميا إلى محافظة صعدة، لا يملكون أي قطعة سلاح، تصل أعدادهم إلى أكثر من 200 شخص، للوصول إلى مكتب زعيم أنصار الله الحوثيين لعرض مظلومية اختطاف محمد بن عبد الله والمطالبة بالإفراج عنه. ولكن كانت المفاجأة. في يوم الأربعاء 28 من سبتمبر 2022 ميلادية، تحرك أحد أبناء محمد بن عبد الله مع 200 رجل من أصحاب محمد ومشايخ دين وقبليين. عند وصولهم مداخل محافظة صعدة وبعض المديريات، تم احتجاز أكثرهم وإدخالهم السجون. نحن تحركنا في مظلومية السيد الشريف حسن التهامي فك الله أسره من صنعاء نحو صعدة. نتفاجأ بأخذ الإخوة سواء في مشارف صنعاء أو في عمران أو في حرف سفيان أو في صعدة. فاتجهنا إلى محافظة صعدة وتفاجأنا بأنه تم القبض على بعض الإخوة في النقاط، منهم من تم القبض عليه في نقطة الأزرقين، ومنهم من تم القبض عليه في حوث، ومنهم من تم القبض عليه في حرف سفيان. وبعض الأخوة تمكن من الوصول إلى محافظة صعدة، وعندها تم مداهمتهم إلى الفنادق التي مكثوا فيها، وتم القبض علينا بالتخويف والترويع ورفع الأسلحة علينا، بالرغم أن عزلهم يعلمون ذلك. فتم على إثرها نقلنا إلى السجون بعد كلبشتنا وتغطية أعيننا، فانتقلنا إلى عدة سجون في المحافظة. تم وصول البعض من رفقاء محمد المطالبين به إلى محافظة صعدة، ولكن تم ملاحقتهم واقتحام الفنادق التي نزلوا فيها وأخذهم بالكامل. جامع الإمام الهادي، البوابة حق جامع الإمام الهادي. انطلقنا من طلبة السيد الشريف حسن التهامي، ولم يصل صعدة إلا القليل، وقاموا يعني يقلبوا على الأخوة، وقاموا مسكوا المشايخ اللي كانوا يطالبوا يعني بعد السيد الشريف، وما علمناش يعني ايش القصة. احنا نزلنا نزول سلمي، والآن الأخوة الباقيين كلهم مطاردين، ونحن يعني من ضمنهم. نحن من ضمنهم يعني ما نقدرش نمشي مسافة حتى 100 متر، ما نقدر. فالأمور الله المستعان، بس الله المستعان. كنا نحسب الأمور غير وأصبحت غير، وإحنا الآن في وسط محافظة صعدة. تم أخذ جوالاتهم وما كانوا يملكون من نقود، ووضع العشرات منهم في سجون صغيرة لا تكفيهم، كانت مكدسة بالنفايات. وكانت هذه السجون متسخة مظلمة، أجلكم الله لا يسكنها إلا الحمير. وقاموا بأخذ كل ما لدينا من بطائق شخصية وتلفونات وإرهابنا، مع أننا كنا ذاهبين ليس لدينا أي شيء يخيفهم أو أي شيء يقلقهم أو يقلق سكينتهم. طبعا تفاجأنا وتفاجأ الجميع وتفاجأ الشعب اليمني بما حصل.
لأن ما قاموا به من اختطاف وأخذ 200 شخص من مداخل صعدة بغير أي ذنب، عزل ليس معهم سلاح، لا يرضي الله ولا رسوله، ولا حتى ليس وارد في العادات القبلية والأعراف. طبعا الاختطاف وتقطع الطريق وأخذ الناس من الطريق العام بغير أي ذنب، كذلك ليس لديهم أي سلاح، هذا مخالف لما قال الله في القرآن الكريم وكذلك السنة النبوية، وكذلك مخالف لعادات وتقاليد الشعب اليمني والقبيلة اليمنية، وليس من العرف اليمني هذا الأمر. والقبيلة اليمنية والشعب اليمني يرفض هذه الأمور بشدة وينبذها، حتى أنه يسميها العيب الأسود. هذا شيء يدخل في مسألة العيب الأسود في العرف اليمني. أولا اللي بيحصل من هؤلاء العادات عادة سيئة، ولا هي من أسلاف ولا أعراف القبيلة، إلا عاد نبعد عنها في هذه الفترة البسيطة القريب، إلا أن لها أحكام ولها أسلاف وأعراف وحكمها ثقيل، كلها على حسب الحجة، إن شيء له حق وإن حق ولا ما مش حق، ما يحكرش ولا أي مبرر إنه يختطف أي رجال. اليمني قبائل متعاصرة ومتماسكة ومتخاوية، تمام، فهذه الظاهرة منبوذة سواء من القبائل أو من الجهات. نحن ندين ونستنكر هذه الاختطافات، إن هي ليس من أسلاف القبل وأعرافها هذه الاختطافات، وإن هي نكرة وعيب أسود. ظاهرة الاختطاف، اختطاف الأطفال من المدارس، اختطاف الناس من الشوارع، هذا لا يرضي الله ولا يرضي رسوله. هو دليل واضح على أن القبيلة تحرم كل التحريم الاختطاف الجاري في الفترة الأخيرة. تم منع الطعام عنهم، لا يعطى لهم إلا بالمال في محاولات للابتزاز. ما مشاكم دارين صندوق دارين ما به تقول أنا على مكتب الصحيح. من أين الزلات على الجزرات؟ كم زلات معنا كبار؟ ماشي معنا زلات أمس غدا ب25,000 والله قدو عرس مشي تواعش، هذا حق الكفرة. أنا مسلمي على يسلح بيده ورجل الله الظلم طبعا وأملي لهم إن كيدي متين. لا أعطونا أكل، لا أعطونا شرب، لا أعطونا دفاء الذي هو الفراشات البطانيات، فقط بس خوف، ترهيب، رعب، استجوابات، تحقيقات. تم نقلهم من صعدة إلى سجون صنعاء وإدخالهم سجون الأمن والمخابرات وسجون الأمن السياسي في صنعاء. وكانت طريقة نقلنا من محافظة صعدة إلى محافظة صنعاء بطريقة وحشية يعني، وتم إرهابنا وتغطية عيننا ويعني تقييدنا بالسلاسل كلا إلى صاحبه. فبعد وصولنا تفاجأنا أن دخلنا جهاز المخابرات في صنعاء ولم نكن نعلم أين نحن يعني. فبعد وصولنا إلى الجهاز تم يعني أمرنا بخلع الملابس، خلعوا ملابسنا وتم إعطاءنا ملابس يعني ملبوسة، ملابس، فلبسناها وتم إدخالنا إلى الزنازين. دخل علينا أحد السجانين إلى الزنازين وأعطانا بعض الفرش وقال لنا أنتم هنا مسلوبين الإرادة، سجين مثلك مثل أي سجين، ممنوع الكلام، ممنوع تدق الباب. فحاولوا يروعونا ويرهبونا، فكان يسألوا بعض الأخوة أين إحنا، ليش ما تخلونا نتواصل مع أهلنا، فكان يتجاهل الكلام، يقول له سكتة ولا كلمة، ممنوع الكلام هنا، اجلس لو ما نقول لك إحنا. أخذونا إلى جهاز الأمن والمخابرات وأدخلونا في الزنازين المفردة. منهم من جلس في هذه السجون المفردة
من شهرين إلى 4 أشهر إلى سنة أو إلى 400 يوم، قرابة 400 يوم، وهو في زنزانة انفرادية. كل هذه الانتهاكات بدون سبب أو أي جريمة تذكر، قام جهاز الأمن والمخابرات في صنعاء بتهديد وملاحقة كل من ينتسب إلى محمد بن عبد الله أو من يطالب بالإفراج عنه، حتى وصل بهم التعدي إلى اختطاف الطلاب من المدارس. نعم، بعض الأخوة أخذوهم يعني من بيوتهم. أذكر يعني على سبيل المثال أحد الشباب يعني طالب في المدرسة لم يتجاوز 15 أو 16 عام من عمره، يعني طالب بيدرس في الثانوية. فمن جنونهم ومن عنجهيتهم وصل بهم الأمر إلى أنهم اقتحموا المدرسة التي يدرس فيها وأخذوه وزجوا به بجانبنا هناك في الانفرادية، لا لشيء إلا لأنه تصله رابط قرابة بالشيخ حسن التهامي، لم يراعوا حرمة لأي شيء. وكذلك بعض الأخوة من اقتحم بيته وضرب بالرصاص الحي وأفزعوا أهله واقتحموا البيت حقه ولاحقوه وطاردوه، ومع ذلك لا يحمل كما كانوا يعني يروجون سلاح أو شيء مضت الأيام والشهور ولا زال من يطالب بالإفراج عن محمد بن عبد الله، كلهم في السجون. لم يتم محاكمة أي شخص بسبب عدم وجود ذنب أو جريمة. وبعدها كان يتم إخراجنا للتحقيق مدة ساعات طويلة، يعني كان بعض الأخوة يخرج من بعد العصر ما يردوه إلى الزنازين إلا في منتصف الليل، ونفس الأسئلة تعاد بين الآونة والأخرى، يتم إخراجهم من جديد ويتم التحقيق بنفس الأسئلة الأولى. كان المحققين صراحة يستخدموا أساليب وقحة ويعني مشينة وألفاظ سيئة جدا، يعني على نقيض ما تعارف به اليمنيون. فكان يستمر التحقيق لمدة ساعات طويلة كما ذكرنا، ولم يعني يحصلوا على أي معلومة تثبت يعني أو تدين هذا السجين وسبب بقائه لديهم. فبعدها كان يتم إخراجهم كل أسبوع أو كل 10 أيام للتحقيق من جديد وبنفس الأسئلة الأولى. فبعدها تفاجأ المحققون أنه ليس لديهم أي يعني إدانة يثبتوها على هذا المتهم. مغطين العيون، مربوطين الأيدي، إلى أين؟ إلى التحقيقات. أيش الذي حصل؟ لا يسمح لك بالكلام ولا بالسؤال إلا بالإجابة بالسؤال الذي يريده هو وبالإجابة الذي يريدها هو. افتراءات، كذب، دجل، انتوا نازلين تقتلوا، انتوا نازلين تفجروا، انتوا نازلين تنقلبوا، انتوا نازلين تحرضوا، انتوا تبع العدوان، انتوا تبع امريكا، انتوا تبع اليهود، انتوا هذا كله حصل لنا وللإخوة، وما يحمل أحدنا إلا السلاح الأبيض الجنبية المعروفة، وبعضهم والأغلبية ما حملوها، وماشي في أمان الله ويحصل لك هذا كله. والمحققين يعني من على يمينك ومن على شمالك ومن أمامك ومن خلفك، كل واحد بيرجم بكلام، كل واحد يستفزك، واحد يحاول استفزازك في أهلك، واحد يحاول ينبش ماضيك، واحد تحقيق تعسفي بمعنى الكلمة بعيد عن ما يسمى مسيرتهم القرآنية ودينهم وأعراف وقبيلة الشعب اليمني. يعني ما معنا مآرب ولا معنا أهداف حول نزولنا إلى ساطها وغيره، سواء نحن نصرنا مظلوم. والشعب اليمني فزاع ومعروف، القبيلة والنخوة والشهامة في الشعب اليمني كافة، وما نقوم به اليوم اتجاه غزة خير دليل. فنحن مثلنا مثل غيرنا من الشعب، أي واحد ينصر مظلوم أيا كان هذا المظلوم، ولكن ما وجدناه أنهم متعسفون. ما كنا نتوقع أن نصل إلى تلك الأماكن، وأن هذه الأماكن كما كانت توصف لنا من قبل. كنا نكذب من دخلها وخرج منها ووصفها لنا. زنازين انفرادية
شبيهة بزنازين صدنايا هذا أو ما يقال له سجن بشار الأسد أو غيره من الطباع. لا تختلف كثيرا عن تلك السجون. الزنازين من متر، متر ونص في متر، لا يوجد فيها خلا، لا يوجد فيها أي شيء من وسائل الإعاشة أو الحياة الكريمة. استخدم السجانون كل أنواع التعذيب النفسي والجسدي حتى وصل ببعضهم الموت في السجون. كان منهم الأستاذ الشهيد خالد زهير. يعني إنسان من العمر في 60 سنة، أمراض مزمنة لديه، لا يستطيع أن يوفروا له علاج. يأتي إليها الطبيب بعد أسبوعين مما ساءت حالته، يقول له إيش تستخدم أنت من علاج؟ يذكر لها العلاج، يقول له أنت مجنون، تعرف كم قيمة هذا العلاج؟ من عيش عليك لا داخل السجن. طيب ليش سجنتني؟ فك لي، إيش تشتي مني؟ طيب يا جماعة أنا من علاجي، أشتي علاجي من البيت. أي شخص من أبنائي بقى يعطيكم العلاج من بيتي، أشتي علاجي، مش ممكن. حالته تسوء. الشيخ خالد زهير رحمه الله تسوء حالته، ينادوا على المستلمين الأخوة إيش دخلكم منه؟ إيش عليكم منه؟ إيش علاقتكم به؟ خلوه يموت، خلوه يموت، خلوه يموت. يعني هذا الكلام تسمعه على مدار الساعة بسبب مطالبة الأخوة للسجانين إنهم يوفروا له علاج أو إنهم يجوا يشوفوا صحة الرجل، حتى مات رحمه الله. كان يطالبهم بالدواء، وكان المساجين كلهم يقولوا للمستلمين اعطوا الرجل الدواء، اعطوا الرجل الدواء، خلوه يتصل لأهله يجيبوا له الدواء، ولكن رفضوا. قاموا أخذوا بعد الضغط من المساجين، أخذوا هذا الرجل إلى مكان آخر. ظن المساجين أنهم قد أخرجوا هذا الرجل لكبر سنه ولمرضه الذي كان يعاني منه، ولكن تفاجأ الجميع فجأة أن هذا الرجل قد توفاه الله بعد فترة. كان يقول لهم اعطوني دوائي، اسمحوا لي بالاتصال لأهلي أن يعطوني الدواء، حتى أن بعضهم قال له يا أخي موت، قال له أنا بنموت، قال له موت. وفعلا هذا الرجل توفاه الله سبحانه وتعالى بعد معاناة وبعد مكابدة. حالة الأمراض التي جاءت للأخوة في السجن، تخيل أنت 200 شخص، كم نسبة الذي عندهم أمراض يستخدمون أدوية؟ منهم من هو مريض بالقلب، منهم من هو مريض بالضغط، منهم من هو مريض بالسكر، يعني عدة أمراض. السيد عبد الله الضبيبي رحمه الله يعني يمرض في سجن حده، المرض يتطور، يعني تخيل ما يقارب من 6 إلى 7 أشهر وهو في سجن حده، من شملان إلى حده ومن حده إلى شملان، وحالته تتكرر ومرضه يزمن. في الأخير أفرجوا عنه، ما استمر رحمه الله إلا أشهر قليلة وتوفاه الله. يعني مضاعفات المرض الذي تلقاه داخل السجن. كم يا أمراض داخل السجن. إيش كان علاجكم يا أخوة؟ علاج نفسي. كل شخص يعالج أخوه الآخر نفسيا، رفع المعنويات. أنه كان يتم منعنا من دخول دورات المياه إلا حسب مزاجية السجان، فكان أحيانا يتم إخراجنا مرة أو مرتين أو 3 مرات في اليوم، وبعض الأحيان يعطونا أكياس ويعطونا قوارير لقضاء الحاجة فيها. وكان مع بعض الأخوة في زاوية الزنزانة يعني كالمرحاض السفري يتم قضاء الحاجة فيه، مما أدى إلى أمراض وأوبئة أوساط الإخوة. تتصل مش ممكن تتكلم، مش ممكن ترفع يدك، مش ممكن تصيح للمستلم، مش ممكن تدق الباب في جهاز الأمن والمخابرات ممنوع جدا أنك تدق الباب، ما يعطيك أي قيمة. ذلك في أخوة تعرضوا لحالات نفسية، في أخوة تعرضوا إلى مشاكل أسرية، في أخوة تعرضوا إلى الابتزاز وفي هذه السجون. كنا نقول لهم اتقوا الله، أنتم مسيرة قرآنية وأنتم تعرضتوا للاضطهاد وللظلم في النظام السابق، والآن أنتم تقومون بما يقوم به النظام السابق، مع أنكم تقولون أنكم مسيرة قرآنية، ولكن أين القرآن فيكم وأين المسيرة القرآنية فيكم؟ من الإخوة من تعرض للشتم والسب واللعن بسبب مطالبته بالخروج إلى الشماسي.
فقاموا بضربه وقاموا بضربه بالأعصي حتى شج رأسه وكسرت يداه من هنا. أخ ثاني أخذوه وضربوه 10 من العسكر ضربوه بالأعصي حتى دخل في غيبوبة، وفوق ذلك قيدوا يداه ورجله. وكان لديهم مكان يسمى بالعيادة. هذا المكان مظلم، عندما تدخل إليه تشاهد الأظافير، تشاهد الزراديات على طول. أي واحد يتكلم أو يطالب بأي حاجة ويصر على هذا الشيء يعني يقوموا يخرجوه، يقولوا له بتسكت ولا بنروحك العيادة، يفجعوه، بنسيرك العيادة، بنكسر أسنانك. من الإخوة من تعرض لحالة نفسية نسألهم ما سبب سجننا، ما سبب تغييبنا عن أهالينا، ما سبب عدم السماح لنا بالاتصال، لا يجيبون. طلبنا منهم أن ينقلونا إلى المحاكم، إذا لدينا قضايا حاكمنا محاكمة. قال يا أخي أنتم ما عندكم قضية وليس لديكم قضايا حتى ندخلكم المحاكم. قلنا وليش تسجنونا؟ قالوا ما أنتم مسجونين جمال الواحد. كيف جمال الواحد؟ تسجن 200 شخص جمال الواحد؟ من هذا الواحد؟ ولماذا هذا السجن؟ الظلم، لماذا هذا الجور؟ أين المسيرة القرآنية؟ أين القرآن الذي تتكلمون به؟ نحن لسنا مرتزقة، نحن لسنا دواعش. احنا ذهبنا للمطالبة برجل مظلوم، رجل مقهور مسجون، فظلمونا إلى جنب هذا الرجل وأخفونا عن أهالينا. تابعت أسر المسجونين الجهات الرسمية للمطالبة بالإفراج عن ذويهم، ولكن تم إهانة أسر المسجونين والضغط عليهم لمحاولة الضغط على المساجين. فكانوا يستخدموا الترغيب والترهيب مع الأهالي، كانوا يستخدموا الحرب النفسية مع الأهالي، خاصة الشيوب والشيبة، العجائز والشيبات. إذا كان يأتي أبوه أو أمه تزره إلى السجن، يعني تخيل شيبة أو عجوز طاعن في السن، ومع ذلك يرهبونه وابنك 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 فعل وابنك فعل. والعجيب في الأمر والمضحك المبكي أنهم كانوا يحرضون الأهالي قبل أن يدخلوا إلى شباك الزيارة على أن الشباب والإخوة رافضين الخروج. تخيل شيب عمره 80 سنة يقول لي يا حج ابنك ماشي يخرج، خرجنا ما رضي يخرج. يعني لك أنت تتخيل هذا الكذب المعسكر لم يفكر فيه حتى إبليس نفسه. فيأتي الأب إلى الزيارة إلى شباك الزيارة ساخطا على ابنه. وبعد فتح باب الزيارة كان يتم استقبال أهالي الإخوة في البوابات بالتخويف والترويع، ويعني إلقاء كلام على أن أبنائهم يحملون تهم عديدة وهم بريئون من ذلك وهم يعلمون ذلك يعني. ولكن كان يستخدموا هذه الأساليب التي هي مخالفة يعني لما تعارف عليه الشعب اليمني من العادات والتقاليد والقيم. من الأساليب اللي أذكرها أنه كان يتم وضع الأغلال والقيود في مربع الزيارة، يعني أمام ناظر الأهل من أجل إرهابهم. وعند مقابلة الأهالي للسجين كان يأتي أحد السجانين فيتلفظ بألفاظ سيئة يستفز فيها السجين أمام أهله. بعد 1 وشهور من السجن، قام جهاز الأمن والمخابرات من قبل أسر المسجونين بالمطالبة بضمانات تعجيزية للخروج من السجن، وعدم المطالبة بالإفراج عن محمد بن عبد الله أو قضية اختفائه. وبعد تردد الأهالي على إدارة السجن لعدة مرات بدأوا بطلب الضمانات من الأهالي، ولكن للأسف تم إحضار الضمانات من قبل الأهالي بسرعة، ولكنهم رفضوها رفض تام، وكانوا يأتون بشروط تعجيزية للضمانات. فمن الأشياء التي كانوا يعجزون بها الأهالي أن يأتوا بضمين يبلغ رأس ماله أقل شيء 10 مليون، وأن لا يكون قد ضمن من قبل. وكذلك كان يأتي الضمين محمل بهذه الأشياء ومستوفي الشروط، ومع ذلك يتم تخويفه للضمين نفسه. يعني كان يتم تخويف الضمين، وحتى يضطر الضمين أنه يترك يعني الضمان. وحتى أن بعض الأهالي أحضر ما يقارب 7 إلى 8 ضمانات إلى 10 ضمانات، ويتم رفضها بدون أي مبرر.
أن يتصلوا للضمين ويرهبوه حتى يسحب ضمانته، وإما أنهم يتعذروا. تكلمنا مع مدير السجن قال والله هذه الضمانات لم تطلب من قبل ولا من بعد. هو مدير السجن بنفسه ما يعرف من أين يتلقى هذه الأوامر، الله أعلم. لماذا هذا الظلم كله، الله أعلم. قام المحققون بالضغط على المساجين لأخذ اعترافات كاذبة من أجل تضليل قضية اختطاف واختفاء محمد. الموضوع ليس موضوع ضمانات ولا موضوع عن إجراءات خروج، الموضوع موضوع ومن الشروط حقهم الذي قبل إجراءات الخروج أجبرونا على الاعتراف بأشياء ليس له أساس من الصحة، مثل أننا عملاء أو أننا نريد أن نزعزع الأمن أو نريد الانقلاب على عبد الملك الحوثي، يعني أشياء لا تدخل العقل. والذي يعني يزيد الطين بلة اتهمنا بالعمل مع أمريكا مع إسرائيل، تلك التهم التي هي جاهزة. والذي المضحك المبكي اتهمونا بالعمل مع السعودية ومع الزايدة، هؤلاء الملاعين الأنجاس. تناقض، تهكم واستفزاز يعني عجيب. تم تبصيمهم وتوقيعهم على أشياء ليس لها أساس من الصحة، يعني تحت الاضطهاد والقمع، فنحن نبرأ إلى الله منها. انتشرت قضية اختطاف محمد بن عبد الله وكذلك سجن رفاقه، وتعالت أصوات المطالبة بالإفراج عنه وعن أصحابه من سجون صنعاء، ولكن تم التجاهل والتعتيم. تفاعل مع هذه القضية مشاهير ومؤثرين في السوشيال ميديا ومواقع التواصل الاجتماعي، وقاموا بالمطالبة بالإفراج عنه وعن أصحابه. حسن التهامي أسأل الله أن يفك أسر هذا الشيخ الجليل، أنا أحبه والله. والحوثي فكوه يا جماعة الحوثة، يرحم أمكم. إيش فرق بينكم بين السعودية؟ صاروا فكوه. الشيخ حسن التهامي يا شيخ طبعا اعتقل هو في صنعاء، لكن الجماعة يقولوا أنه مختطف من قبل حكومة صنعاء أو معتقل. نصيحتكم يا شيخ لحكومة صنعاء أولا، ما ادري، انا كتبت كنت اشاعات، فاحد شبابهم رد قال لا ما هي اشاعات وهم اختطفوا التهامي ومنكرين وجوده. ماني داري ان كان لك اي اتصال مع ناس من اهل اليمن وكذا، يقول من جماعه وضحوا هذه الامور، ما يصلح هذا الكلام، عيب عليكم. احنا الان في القرن 21. في مظلوميه الناس ساكتين عنها، وكثير من الاعلاميين ما حد تحدث عنها. مظلوميات الشيخ حسن التهامي واصحابه وانصاره بالمئات محبوسين ومغيبين 3 سنوات واكثر، ما حدا عارف اينهم. يعني هذا الرجل ما فعل حتى يسجن هذا السجن الظالم. هذه مظلومية. وقد حبسوا في السعودية هو وأسرته أكثر من مرة، وبعدين هرب لليمن يحتمي باليمن لأني مظلوم، وبعدين حبسه هاني، والآن قالوا إنه محبوس هاني. فأتمنى من الدولة الله هو بريء ومسكين وبعد حاله وعالم فاضل على ما سمعنا. خارجوا لا مش نضغط على نكتب ساعة ولا ثانية، ما لقينا من عالم فعلنا بيشبع. خارجوا. طبعا تفاعل الناس مع هذه القضية، والسبب أنهم شاهدوا صور عديدة للظلم في هذه المظلومية، ومنها الاختطاف، منها تقطع الطريق وأخذ العزل من الطريق العام، منها اختطاف الطلاب من المدارس، منها السجن لكل من يطالب بهذه القضية. منهم من سجن لمدة 3 سنين، منهم 2 سنين، منهم من 1.5 سنة، منهم من ظل في سجون انفرادية لمدة 400 يوم بغير أي ذنب، منهم من مات داخل السجون بسبب الإهمال المتعمد والظلم الزائد. هذا كله بغير أي ذنب أو حجة أو قضية واضحة أو محاكمة. بعد انتشار القضية تم الإفراج عنهم تدريجيا بعد ضغوطات وضمانات تعجيزية، كان الهدف منها هو الإسكات والتعتيم على هذه القضية وجريمة الاختطاف. تم وضع كل من ينتسب إلى هذه القضية تحت الإقامة الجبرية وعدم السماح بالتنقل أو الخروج من صنعاء. بعد مرور أشهر من السجن بعض الأخوة يعني ظل في السجن إلى ما يقارب 4 أشهر، وبعضهم إلى 7 أشهر، والبعض منهم من يعني ظل أكثر من 1 سنة. فتم إخراجهم دفع، وتم تبصيمهم وتوقيعهم على أشياء ليس لها أساس من الصحة، يعني تحت الاضطهاد والقمع.
بعد خروجنا من السجن تم فرض إقامات جبرية على الإخوة، بحيث أنه لا يستطيع أحدهم أن ينتقل من محافظة إلى أخرى إلا عن طريق عودته إلى السجن وإبلاغهم بذلك. يا ترى من تكون هذه الشخصية حتى تتمالى وتتوالى على ظلمها هذه الأنظمة، على اختلاف توجهاتها وتباين معتقداتها؟ كان بداية فصول هذه المأساة في مكة المكرمة أرض الحرمين، وتحديدا في جرول، باقتحام مخابرات آل سعود لمنزل محمد بن عبد الله وأخذ أبيه وأمه وزوجته وأولاده، ومن بين أولاده طفلة عمرها شهران تم أخذهم إلى السجن. وامتدت يد الظلم إلى التحقيق مع كل من كان له أي ارتباط بمحمد، وبلغوا أكثر من 250 شخصا، سجن منهم أكثر من 70 شخص في محاولة لأن يسلم محمد نفسه، ولكن فر منهم عبر طرق التهريب إلى اليمن. وهنا صادروا جميع ممتلكات محمد مع ممتلكات عائلته، وتم ترحيلهم إلى اليمن، ولم يكتفوا بذلك، بل هنا بدأت فصول مأساة جديدة له في اليمن، حيث حاولوا اغتياله عدة مرات، تارة بالتسميم وتارة بالقناصين. وتمادى النظام السعودي في ظلمه لمحمد إلى أن قصفوا منزل ابنه في صنعاء، وتوالى الظلم عليه من قبل هذه الأنظمة، فسجن في عهد علي عبد الله صالح، وفي عهد عبد رب ومنصور هادي، ثم أتى الحوثيون، وكان ظلمهم له ما عرضناه لكم في هذا الوثائق. ها هي السنة السابعة كادت أن تطل، وما يزال محمد بن عبد الله مخفيا قسرا من قبل جماعة أنصار الله الحوثيين. يا ترى من هذه الشخصية؟ ولماذا كل هذا الظلم من قبل هذه الأنظمة؟